قولي شنو انت هاي خالتها. بنت خالتها؟ هي ما عندها ام، انت بنت خالتها؟ يعني انت بنت خالت هاي؟ ايه. هي من هي هاي؟ شو اسمها هاي؟ اسمها فراشة. فراشه؟ وانت بنت خالتها؟ ايه. يعني انت زنبور؟ ايه. زنبورتي؟ دودو هاي زنبور. لا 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 تضربيني، لا لا تضربيني. لا لا لا. ارجع لي ورا. ايه، ارجع على هاي اللعبة، خلينا نشوف هاي اللعبة. هسه انت هاي شنو هاي؟ أنا ما عندي قوة، بس ما عندها غطا بي. هسه أنا راح أسوي لها غطا. سوي لها غطا. هسه انت بنت خالتها. ناني. هذا مو غطا، هذا سمحت بدي حكاية. تكنولوجيا تكنولوجيا. تكنولوجيا تكنولوجيا. ايه يلا. هسه انت بنت خالة اللعابه. هسه راح تقتلها بضربة. طلقتين.